الموضوع التاني هو البورتريه، حضرتك مخصص له جزء يعني معتبر في التجربة. أيوة. فبرضه كلمنا عنه. تجربة البورتريت هو مش دلوقتي، البورتريت معايا ومع أي فنان عموما طول عمره، لأن هو تماثل العضوي بين الفنان وبين الإنسان موجود، والإنسان لما بيبص لنفسه في المراية فبيشوف إنسان وبيشوف ملامح وبيشوف تعبيرات. فالبورتريه مرافق للفنان عموما، يعني التعبير بتاع البورتريه اللي أنت بتعمله هو بيبقى أنت جواك. إذا البورتريه بيطلع حزين بائس فرحان، بتبقى هي دي حالة جواك أنت، هي بتطلع دون أن تشعر. البورتريت اللي أنا بقدمه في المعرض الجديد هو قايم على تقنية البورتريت من حيث القيم الفنية. طبعا أنت حضرتك بتشوف إنسان، بس الإنسان اللي بتشوفه ملوش علاقة بمنطق التشريح الطبيعي، وحتى زاوية الضوء ما بتشوفش إنسان، بيحاكي إنسان معين تقدر تشاور عليه إنه ده فلان. التأكيد هنا في الحالة التقنية دي على شخصية الفنان وأسلوب الفنان، خصوصية خاصة بأنك بتعمل بورتريت يخصك. مين من الفنانين الرواد ملهمين بالنسبة لك في البورتريه تحديدا؟ من الفنانين المعاصرين طبعا موديلياني، حساسيته عالية جدا في التعبير، وحساسيته الشديدة جدا في التعامل مع منطقة العين اللي هي بتطلع التعبير. مين غير موديلياني؟ الناس الطبيعيين اللي أنا شخصيا بشوفهم في الحياة، بشوف تعبيرات غاية في الروعة وغاية في الجمال، وحاجات أحيانا تزعل إنك بتشوف أحيانا حاجات مآسي، بتشوف بورتريهات بائسة حزينة. يعني أركب المترو عشان أتفرج على البورتريهات، كمية بورتريهات قدامك وصامتة وثابتة، وأنت بقى بتتأملها كويس جدا يعني، فبتاخد جملة قيم إنسانية من التعبير الإنساني، سواء امرأة أو رجل، تستخلص قيم من الإنسان نفسه.